السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. عندنا الهيونداي اكسنت، السيارة هذه 2011، فيها سير غاز، المحرك 1.5 المعروف تاع الاكسنت، 91 حصان. السيارة هذه لاتوت اكسنت 2011 GLS. عندنا معليش المحرك، فتح لنا نشوفوا المحرك. خصها غسله صاحبي. ما غسلناه. ما تغسله ما والو، قال لكم كيما هاك، اللي يجي يشوف كيما راه. شحال ماشي هذه؟ ماشي 351. 351 الف، essence gaz. غاز. تمشي بهم في زوج، ما فيهاش مشاكل. قال لكم يا ربي. يمشي ويدعي ربي. صح، عطينا شوف رقم الهاتف. 0669. 06 69. 90. 90. 74. 74. 22. 22. شو سمعتوا فيها؟ راه في 150. راها في 150. ما فيهاش. صبيغه ما فيهاش. ما فيهاش. OK. رونو ميغان 1 سنة 97. السيارة هذه ملبسة نظيفة، ربي يبارك فيها. هنايا voilà كيما تشوفوا. السطحة تاع السيارة. بسم الله. السيارة هذه قالكم مولاها ملبسة، فيها 1.5 dCi، 1.5 ياك، 1.5 dCi. سيارة ثانية ربي يبارك نظيفة ملبسة. فيها un neuf، قال لكم un neuf، un neuf dCi 1.9، ماشي ال 1.9 dCi. Voilà محرك ميكانيك مليح، سخانه تنقاص. خير ربي. خير ربي قالك اخويا. Voilà سيارة ملبسة. معليش تهبط له. واو راني السيارة هذه ملبسة. صاحب السيارة شكون فيه؟ عطينا رقم الهاتف تفضل. 06. 06. 69. 69. 50. 50. 80. 80. 43. 43. الله يجيب الصوت خويا. شحال سمعت فيها؟ مازال. مازال ما سمعت فيها. مازال. ها هي مريقله خويا، الله يجيب الصوت. داسيا سانديرو 2016. بنوات السيريس، بنوات ملاح. فيها هي هنا. شوفوا المحرك معليش. Voilà. ال un quatre هذا ياك un six. محرك ياكم un six. شحال ماشي هذه؟ ماشية 197 الف. محرك normalement مريقل، سخانه، تنقاص، les options. كلشي جديد. la toute ياك، la toute، les options قال لكم كامل خدامين. سيارة نظيفة الله يبارك. ماشية 197 الف، 197 الف. voilà الصالون تاع السياره. voilà. سيارة نظيفه. اعطينا رقم الهاتف. 06. 06. 58. 58. 15. 15. 69 14. 69 14. الله يجيب الصوت.